الناس اللي سالت بالنسبة للبط المولر اللي هو زي كده، ده ناتج عن ايه؟ ناتج عن جعجاع زي دي، هي والبطة البيضاء اللي جنبها دي، مع ذكر بلدي او ذكر مسكوفي، يدي لك الانتاج اللي هو زي ده كده، اللي هو البط البيور اللي انت بتشتريه غالي من بره. الام بتاعته هنا اهي زي ما انتم شايفين، دي الامهات بتاعتهم مع ذكر بلدي او ذكر مسكوفي، بيدي لك الناتج اللي هو زي ده كده، زي ما انتم شايفين. بيدي لك سرعة البط اللي هو الجعجاع، وبيدي لك حجم اللي هو البط البلدي زي ما انتم شايفين. بسم الله ما شاء الله. هنا اهو، دي الام هنا اهي، والتانية اهي مع الذكر بلدي.